الرحمن الرحيم. دائما في إطار والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى صحبه أجمعين. دائما في إطار دار الشباب الافتراضية وفي المواضيع اللي رانا نتلونوها اللي هي وباء الكورونا. المرة اللي فاتت تكلم عليها الطبيب السيد عمار. اليوم أنا كأخصائية نفسانية غادي نتكلم لكم على الجانب النفسي للكورونا، كيفاش نعطي بعض النصائح للأولياء كيفاش يتعاملوا مع الحجر الصحي، كيفاش يتعاملوا في البيت تاعهم، كيفاش يتعاملوا مع الأطفال تاعهم. هذه المعلومات كلها غادي نحاول نختصرها. نعرفوا بلي وباء الكورونا في الاولى كي سمعنا عليه كان حاجه جديده بالنسبه لنا، حاجه مفزعه مرعبه. كورونا فيروس قاتل يموتوا منه بزاف الناس، خاصه كبار السن، الانسان، الناس اللي مرض، الناس اللي فيهم امراض مزمنه عليها. ولكن بالوقت عندما تكيف الانسان بدا يعرف هذا الكورونا، هذا الفيروس، كيفاش تكون طرق الوقايه، كيفاش يقي نفسه من خطوره العدوى، بدينا شويه هذاك القلق يخف في البيوت بارابور اللي كان في الايام الاولى. نعرفوا باللي الحجر الصحي هو حاجه جديده علينا بالنسبه للناس اللي موالفين يخرجوا، يزولوا العمل تاعهم، هذا شيء جديد. اذا التوتر اللي يحس به اي واحد، توتر، الغضب، هذاك الخوف اللي يحس به اي انسان هو شيء طبيعي في هذوك المراحل الاولى، ولكن ما يليقش ياثر علينا لدرجه وين يخلينا ما نزولوش حياتنا بطريقه عاديه. مثلا نعطيكم مثال، نعرفوا باللي الاولياء كي يتلاقاو باغ الاب ولا الام كي يتلاقاو في البيت، هو عنده الاب عنده مده طويله بالك هو كان خدام، ولكن راه تواجد مع الام والاولاد تاعه، كان مفروض هذا الحجر الصحي عليهم. تلاقاو يبداو ينشبوا خلافات، يبداو الاطفال يشوفوا هذوك الخلافات اليوميه. كذلك الاطفال راه عندهم خوف، يقولوا ما يخرجوش، ما تخرجش تلعب برا، كاين كورونا، ما يلقش. هذه هما ما يستوعبوش هذه الاشياء بسهوله. اذا عليها لازم اي واحد يحس بهذاك التوتر ولا القلق يتغلب عليه، ما يخليش القلق. على بالنا باللي هذا الحجر الصحي دار مشاكل في ماليه، دار مشاكل اللي كان خدام ولاش يخدم، دار توتر، دار قلق. خاصه كاين الناس اللي ما ينجموش، عندهم قلق، عندهم رهاب. درك انت كي واحد يكون عنده رهاب غسل الايادي وتزيد تقول له يليق الوقايه تغسل يديك، شغل راه يزيد المرض تاعه. اذا قلت لكم باللي هذه الاشياء هي طبيعيه وما يليقش تخلوها تزيد على الحد تاعها. اول شيء الا نهضروا مع اولادكم، شوفوا في كل محنه، شوفوا دائما الجانب الايجابي فيها. احنا كمسلمين نعرفوا احنا ماشي كفار، احنا نعرفوا باللي هذا الابتلاء من عند الله سبحانه، يليق يكون عندنا الصبر، ونعرفوا باللي ان مع العسر يسر، ما كانش حاجه فيها غير العسر فقط. اذا نتعاملوا مع هذا المرض من الناحيه الايجابيه، نشوفوا فيه بالك فرصه باش اللي ما تلاقاش مع اولاده دي في شحال ما هضرش معاهم، ما تشاركش معاهم في اللعب، يهضر معاهم، بالك ما كان ما يتواصلش مع الناس. اذا هذاك اللي ما كانش يتواصل مع الناس ما عندهش الوقت، هنا عنده الوقت يقدر يعيط لهم في التليفون، يقدر عندنا وسائل التواصل الاجتماعي، يهضر معاهم في الفايبر، اللي شحال ما هضرش معاهم يعاود يرد معاهم هذاك الاتصال. كذلك الاطفال يلق نفهموهم باللي هذا الوباء ماشي حاجه خطيره، دو وقايه تاعكم ولادي، هكا شادير غسل، وما تخلوهمش. كاين واحد الظاهره اللي لاحظتها، لي زونفون دروا كاع ولا ميم الكبار راهم كشغل لا كونيكسيون دات لهم كاع الوقت، سوا في لي جو سوا راهي كونيكتي كاع النهار حتى لليل. هذا ونساو الدراسه تاعهم. كاين اللي عندهم باغ نعرفوا باللي تاع السنه الرابعه متوسط ولا اللي عندهم الامتحان تاع البكالوريا، هاد الظروف هذوك شغل ما ساعدتهمش باش يراجعوا ولا يحفظوا. اذا وانا واش نقول لهم باللي سيو نظموا وقتكم، سيو عاودوا ردوا الوقت تاعكم كلي ما كانش كورونا. نولي نرقد في الوقت تاعي، نحاول نرقد في الوقت، نستيقظ في الوقت، باش ما نحسش باللي هذاك الحجر الصحي راه مأثر عليا. ما من الام ولا الاب يهضر مع اولاده، انتوما تمدوا لي اكزومبل ولادكم، الا شافك الاب يكونيكتي كاع النهار والام كذلك، ما غاديش هما داني يديروا كيفكم، يقعدوا غير في هذوك الالعاب الالكترونيه. اذا حاولوا تعطوهم نصائح، حاولوا تشاركوا معاهم المراجعه، انتوما شاركوهم في المراجعه تاعهم. في الاخير واش نقدر نقول لكم، انتوما باغ اي اولياء شباب احتاجيتوا اي حاجه، عندك توتر، عندك قلق، عندك استفسار باغي تسقسيه،
تقدر تتصل بنا على الهواتف الخاصه، رانا حطيناها في لوديج. دخلوا اوديج واوديج اورو ولا لدار الشباب الافتراضيه، غادي تلقاو ارقام الهواتف تاعنا. حنا مدينا لكم ارقام الهواتف تاعنا بيرسونيل باش نقول لكم بلي هناك اطباء اخصائيين نفسانيين رانا في الخدمه تاعكم ونجاوبوكم على اي استفسار بغيتوا تطرحوه. احتاجيتوا كونسلطاسيون باغ اي استشاره نفسيه حبيتوا تطرحوها علينا، ولا اي استفسار ولا في اي موضوع اللي يكون في الدومين تاعنا، نقول لكم بلي حنا مرحبا بكم. الا بغى لي ميزون جون دور شباب كل شيء راه مغلق، ولكن حنا رانا في الخدمه ودائما الابواب تاعنا راهم مفتوحه وتوجدونا. الا ما قدرتوش نتوما ديبلاسو عنا، حنا اللي نجيو عندكم، وكاين وسائل التواصل الاجتماعي اللي راهي مساعدتنا في هذا الشيء. ونقول لكم باللي دار الشباب الافتراضيه راهي هنا لاي انشغالات ولاي استفسارات. ان شاء الله نتفائلوا خير ان شاء الله، ودعوا معنا باش ربي يرفد علينا هذا الوباء ان شاء الله، وتعاود تولي الحياه لطبيعتها. والدعاء يبقى الدعاء، والوقايه خاصه هي الوسيله الوحيده باش تقوا نفسكم ووليداتكم من هذا الوباء ان شاء الله. ومع السلامه.